اذا هدف جميل جدا سجله ياسين ابراهيمي في رابطه ابطال اوروبا. بن شيخ، لو عدنا الى جد فقير الذي ذرف الدموع وحمل المسؤولية للمسؤول الاول عن الرياضة في الجزائر اللي هو وزير الشباب والرياضه، ما دخل وزير الشباب والرياضة في فقير؟ ام ربما كان يقصد ربما مسؤولية الاتحادية؟ شوف، premièrement هو كي يقول نحمل المسؤولية المسؤول الاول وكذا، ما نظنش يقدر يقصد الوزير الشباب والرياضة اللي هو سي تهمي. لا لا، ماشي هو الدور تاعو، و même ال président fédération وراهي المسؤولية هنايا. كي حب يجيبوا للجزائر تسمى هو اللي يحمل المسؤولية باش يخير فرنسا. Non، انا suis contre هاد l'image هادي، زعما ça c'est de la propagande. هنا راك كاين ناس ما يغطيوسمش بالغربة اللي يروح لجدو وكذا. حتى joueur ملي زاد هو يلعب في فرنسا، كبر في فرنسا، تفورما في فرنسا، قرا في فرنسا، وجدته فرنسا كيما يلزم الحال، ومن بعد انت تحب تجي تديه. لا، هادي c'est bien beau ابن عمي، يقول لك le beurre l'argent du beurre. لا لا، ماشي le vrai problème، ماهوش هنا. الناس يتهرب وكاين بزاف les jeunes والناس كي في ما نعاودها، ما نحبش نهضر على فقير، l'affaire فقير هذايا، mais un joueur اللي خاطيها، joueur il a choisi الجهة اللي راح يزيد ي progresser فيها، وغدوه يلعب peut-être coupe du monde، coupe d'Europe، وروح وروح، وغدوه ي progresser peut-être تديه une équipe espagnole، anglaise، يزيد يروح بعيد. ça c'est un intérêt personnel. mais le vrai problème تاع وراهي هنايا الصحافة اللي تتكلم والكره الجزائريه. هل نديروا نحيو championnat اللي coûte des milliards؟ C'est un championnat qui coûte des milliards. Il y a des joueurs qui touchent 3 millions, 4 millions de dinars, 5 millions de dinars. Par mois. Et par mois, 500 مليون باش يفهموا الناس، 400 مليون في شهر، باش ما تخرجليش ربع لعاب اللي يعرف يلعب شوية برك باش يلعب في الفريق الوطني. ناس qu'est-ce qui ne va pas؟ y a quelque chose qui ne va pas هنا. و كمل تجيب لاعبين من حبيت، فرنسا، من الانجليز، من حبيت تجيب، ولا صبت ولا مازال تصيب لاعبين هكذا، ولا عطاو لك كانتك، خاطرش منا لقدام فرنسا تخرج لك قوانين، لان beaucoup plus راهم في فرنسا وشوية في la Belgique. Mais منا المشكلة وهنا وراهم les jeunes اللي عندنا دراري ملاح. رجعتوا هذا une affaire كبيره. فقير il a choisi فرنسا، يوم بعد خلاص حبسوا لنا هاد. انا pour moi c'est du cinéma. نحبسوا خلاص. درك عطيونا l'avenir واش كاين. premièrement le bilan تاع la Coupe d'Afrique، ما شفنا والو. Coupe d'Afrique، لعبنا Coupe d'Afrique، خرجنا، قال لك خرجنا بشرف، quart de finale éliminé، مش عارف خرجت. هذه وحده. y a pas de bilan، ne serait-ce qu'un bilan باش نشوفوا l'Algérie وشحال. الجمعية العامة صادقت على التقريرين المالي والادبي. c'est ça ال football. راك شفتوا، نقول لك حاجة والله بكل احترام ليكم واللي راهم يشوفوا فينا، نجوزوا تتاسف. نجوزوا نتكلموا على اوروبا احسن. على اوروبا احسن، وننتقل.